آيات للسائلين. لقد لام موطئة للقسم، فربنا إذا يقسم. إذا فذات القسم ليس مذموما، إنما الذي يذم منه ما أخبر الله في كتابه: ولا تطع كل حلاف مهين. إنما يذم ما كان ماذا؟ ما كان كثيرا، وما كان لغير ماذا؟ لغير حاجة. وقد قال ربنا في كتابه: واحفظوا أيمانكم ابتداء. ولكنها سنة غالبة في الابتداء من كثرة الحلف ومن غير حاجة تدعو إليه. لقد وقد للتحقيق، كان وكان كما نعلم على قولين: إما أنها زمنية فهي فعل ماضي ناقص، والله تعالى هنا يتكلم عن أمر في المستقبل بماذا؟ بزمان الماضي، كما قال تعالى: أتى. فإذا حدث عن أمر في المستقبل بزمان الماضي دل ذلك على ماذا؟ على التحقيق. يبقى إذن تحقيق، يبقى إذن في قصة يوسف آيات. وقوله تعالى آيات، فما الآيات؟ ليست آية واحدة، والجمع لغة يفيد شيئين. ما هما؟ قلت هذه الفائدة من قبل. لا، الجمع لا يفيد تعظيما، النكرة هي التي تفيد تعظيما. ماذا يفيد الجمع؟ الله أكبر، كثرة. ماذا يفيد الجمع؟ الله أكبر. ماذا يفيد الجمع؟ العموم. يفيد العموم. الكسرة، فضيحة الشباب في جواب الشيبة. الشيبة يحفظ والشباب لا يحفظ. الله أكبر. نعم، دليل النخلتين لازم ينسوا. صح ولا لا؟ لكن جيل السمنة البلدي. فالمهم يفيد الكثرة ويفيد التنوع. يبقى إذن هي آيات كثيرة وآيات تنوع. والآيات أصل اللغوي فيما توضع في الصحراء أو في طريق السفر من منارات لا تغمرها الرمال، لتكون دليلا لماذا؟ يسترشد بها. وهكذا يستفتح رب العالمين القصة كأنه طلب أو أمر. أمر لعباده أن يسترشدوا بتلك الآيات التي في قصة ماذا؟ يوسف، وبهذه الدلالات. ولكن يقول في يوسف وإخوته، وهل قصة يوسف انتهت إلى هذا؟ فأين في يوسف وامرأة العزيز؟ فأين في يوسف وإدارة الدولة؟ لماذا في يوسف وإخوته؟ وقصة يوسف ليست قاصرة على هذا الحدث، بل هذا الحدث انقطع أول القصة لندخل في حدث أكبر. بل إن هذا الحدث الأكبر هو الذي صنع النهاية للحدث الأول. فلماذا في يوسف وإخوته؟ لأن السبب وما بعده من أحداث فنتيجة. صحيح؟ وما بعده من أحداث فماذا؟ فنتيجة. والعاقل هو الذي ينظر في السبب قبل العرض. فلو لم يقد له إخوانه لما ألقي في الجب، ولو لم يلقى في الجب لما اشتراه عزيز مصر، ولو لم يشتريه عزيز مصر لما راودته المرأة، ولو لم تراوده المرأة لما سجن، ولو لم يسجن لما لقي الساقي والخباز، ولو لم يلقى الساقي والخباز
لما أولت رؤيا الملك، ولو لم تؤول رؤيا الملك لما ركب كرسي الوزارة، ولو لم يركب كرسي الوزارة لما لقي إخوانه. فإذا رجعنا بهذا التسلسل إلى مبدئه لوجدنا بهذا تبدأ. وثانيا لأنها فريدة، هذا الحدث فريد، وكأن القرآن يستدعي به الحدث الأول على هذه الأرض. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق، ولا يسميهما الله، فلا يقول واتل عليهم نبأ قابيل وهابيل، وكأنها قصة ابني آدم جميعا على الأرض. فنصف بني آدم قبيل إلا قليلا، ونصف بني آدم هابيل إلا قليلا. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين، ويخصه ذكر، لقد كان في إخوة يوسف، أما في يوسف إخوته، وهذا أدب حديث لا يفقد. أرأيت كيف قالت نملة معاشر الرجال العقلاء؟ قالت إيه؟ سليمان خصته وجنود، ما قالتش جنود سليمان، صحيح، إنما قالت سليمان وماذا؟ وجنود. فهذا فيه شرف من خصوص الذكر. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين، وقصر هذه الآيات ومعرفتها على السائل دون غيره، لأن قوله للسائلين لا اختصاص، كأنه لا ينتفع بالعبرة وبالموعظة إلا سائل. وفي هذا معنى حسن، وهو فضل السؤال في العلم. والذي تسمعون من كراهية السؤال إنما من كراهية السؤال إما كسرة، إن الله كره لكم ثلاثا قيل وقال وكسرة السؤال، ليس أصل السؤال، أو إما من كراهية السؤال الذي يسأل على وجه لا وجه طلب العلم، وإنما وجه ماذا؟ التعنت والاختبار. ومن الناس من يبغون للبراء العنت، فتراه يسأل الرجل يطلب ماذا؟ يطلب الزلة، وتراه يسأل الرجل يختبر ماذا؟ ما عنده. وما هكذا كان وضع السؤال، إنما شفاء العلم فاسألوا أهل الذكر كنتم إيه؟ لكن الواحد يبعث للشيخ سؤال، يا شيخ هل الرجل عدة؟ وهذا سؤال لا يسأله إلا من يعلم، صحيح؟ ولذلك أجابه بعض المشايخ، واعذروني في نقل الجواب، قالوا لما تبقى طحينة أقول لك العدة بتاعتك. ما إذا كان السؤال على وجه الاستخفاف بالشيخ والاختبار فليستحق مثل هذا الجواب، صح ولا لا؟ مش كده؟ ولا رجل ابن عقيل الزاغوني أو يسأله سؤالا على نحو هذا الوجه، فقال له يا إمام أنغمس في الماء وأخرج وأظن أني ما تطهرت، قال له لا تصلي. قال له وكيف؟ قال له إن الله رفع القلم عن المجنون. فكانوا يقابلون أمثال هؤلاء بمثل هذا الجواب من التهكم، لأن السؤال ما وضع لهذا، إنما السؤال وضع على الشرط. ما هو الشرط؟ فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صحيح. ولكن للأسف ضيعنا السؤال ابتداء بأن نسأل عنتا لا تفقها، وضيعنا السؤال انتهاء بأننا نسأل بعد ماذا؟ بعد بلوغ الأمر. ترى واحد يجي يا شيخ هل يجوز كذا كذا؟ يقول لا يجوز. انت بعمل ايه؟ انا عملت كده. بعد ما عمل جاي يسأل، والناس لهم في ذلك أمر معين، يحتاطون لدنياهم
ما لا يحتطون لدينهم. شوف الرجل منهم لو أراد أن يشتري شيئا لأخذ يسأل ويسأل ويسأل ليحفظ درهمه وديناره من أن يضيع. ده لو أراد أن يبلغ العتبة تراه يسأل كل الناس، ولو ركب وسيلة المواصلات من قطع السؤال يسأل الراكب ويسأل المحصل ويسأل الناس جميعا حتى يرى المطافي بين ماذا؟ بين عينيه. والله المستعان. ولذا قال النبي عليه الصلاة والسلام في فضل السؤال إنما شفاء العلم السؤال. ولهذا كم أحب سائلا لمسألته، كما في حديث أبي سعيد الخدري أين الله السائل؟ قال وكأنه أحبه. بل ومن مناقب ضمام بن ثعلبة في الصحابة قال فما رأينا أحدا أحسن منه مسألة لما سأل النبي عليه الصلاة والسلام. تعالى الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا لقد كان في يوسف وإخوته، خص يوسف ذكره، وأين بنيامين؟ وقد قالوا بعد ليوسف وأخوه. وهل بنيامين لم يخلص من كيدهم؟ ألم يقل له يوسف إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يفعلون؟ فلماذا إذا قال لقد كان في يوسف، قال في يوسف وأخيه، أو في يوسف وبنيامين وإخوتهما آيات؟ لأن إيذاء بنيامين كان تبعا، وإنما كان إيذاء يوسف ماذا؟ أصلا. أو إما أن إيذاء ذكر يوسف هنا إشارة ضمنية إلى بنيامين، والقرآن الكريم يعتمد كثيرا على الإشارات.
لأنه كتاب يستدعي العقل للفهم. فقال رب العالمين: لقد كان في يوسف وإخوته آيات. ورفعت آيات رفعة، والرفع أبلغ معنى من الخفض النصب، وفي ذلك إشارة إلى كثرتها وعظيم رفعها. للسائلين، وهذه براعة استدلال، كأنها براعة استدلال لا تستدعي القارئ إلى أن يسأل. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منه ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. هكذا الحسد، والحسد عمى، الحسد عمى، بل الحسد يري الإنسان ما ليس موجودا قائما على الحقيقة، بل يريه الباطل حقا ويريه الحق باطلا. لما حسد يوسف تصوروا أن يعقوب يفضله، واستوجبوا من هذا التفضيل أن يتنقصهم تبعا. والشاعر يقول في هذا المعنى: حسدوا الفتى إذ لم ينالوا فضلا، حسدوا الفتى إذ لم ينالوا فضلا، فالكل أعداء له وخصوم، كضرائر الحسناء قلنا لوجهها حسدا وبغضا إنه لدمي. كضرائر الحسناء قلنا لوجهها حسدا وبغضا إنه لماذا؟ فبالحسد تتبدل الحقائق. ولكن متى يدرك الحاسد أن الحاسد لن يرجع بشيء؟ فالحاسد بقدر ما هو ظالم بقدر ما هو مظلوم. ولذا قالوا قديما: الحسد ما أعدله، بدأ بصاحبه فقتله. نعم، حسد ما أعدله بدأ بصاحبه فقد قال معاوية: ما رأيت ظالما أشبه بالمظلوم من الحاسد. والله تعالى قال في الحاسد الأول: فأصبح من النادمين، فأصبح من. متى يدرك الإنسان هذه الحقيقة من الحسد؟ أنه لن يرجع من الحسد بماذا؟ إلا بخيبة وخسارة، إلا بندم. قال رب العالمين أو قال قائلهم: يا حاسدا لي على نعمتي أتدري على من أسأت الأدب؟ أسأت الأدب على الله في حكمه بأنك لم ترضى ما لي وهب، فأغزاك ربي بأن زادني وسد عليك وجوه الطرق. رأيت ربنا يقول: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا، لأن من سننه في عباده أن يعامل المرء بنقيض قصده. ولست أدري على ما يحسد الإنسان، وفضل الله واسع يسع ماذا؟ يسع الجميع جميعا. لو أخذنا، لو كل طلب من رب العالمين حاجته إلى آخر حاجة، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم جميعا في صعيد واحد سأل ربه حاجته، فما ينقص ذلك من ملك ربنا ماذا؟ فعلى ما يقول الحسن؟ على ما يقول الحسن؟ وقد رأينا كيف يحمل الإنسان الحسد، يحمل الحسد الإنسان على العدوان. لأقتلنك، وأخوه يجابهه أو يرد عليه: لئن بسطت إلي يدك
لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك ليقتلك. حتى في مروءة الرجال لو واحد أخطأ واحد يقول طب اضرب، الثاني يعمل إيه؟ يضربه؟ ده لو ضربه لكان ماذا؟ لكان هذا من خوارم المروءة في حق. لأن من بذل لك نفسه هكذا وقال لك اضرب فليس من مروءة ولا شهامة الرجال أن إيه؟ تضرب، ليس أبدا. فهو يقول لك لئن بسطت إلي يدك إلي لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. ثم ماذا؟ يقول في الموعظة إني أخاف الله رب العالمين ولكن الحاسد أصم لا يسمع ماذا؟ موعظة، وإن سمعها فقلبه ماذا؟ مغلق دونها. فالحسد عمى، الحسد صمم، الحسد قلبه مغلق لا تنفع معه مواعظ. فهذه الموعظة تحرك الجبال. يقول لك لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. ثم يقول إني أخاف الله رب العالمين ولكن الحاسد غد نفسه تخدعه، وعندها من المبررات ما لا ينتهي في القائمة، فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله. ولذا انظر إلى كرامة الحاسد على ربه. من أستاذه؟ فبعث الله غرابا يبحث في الأرض يريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب. فحسب الحسد شؤما أن يكون أستاذه ماذا؟ غرابا. حسب الحسد شؤما أن يكون أستاذه غرابا. فهذه هي كرامة الحاسد على ربه. حسد كفر، ويكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا ويقولون إنه، شوف الحسد عام، محمد مجنون فمن يعقل، ولكن الحاسد غبي أعمى. في الحسد يقول محمد مجنون. محمد صلى الله عليه وسلم من يعقل؟ محمد صلى الله عليه وسلم الذي لو وزن عقله عقول الخلق جميعا لوزن عقول الخلق جميعا لوزناهم جميعا. محمد صلى الله عليه وسلم. لكن في الحسد أهل الكتاب والحسد نسيان وغفلة، الذين قالوا من قبل وكانوا من قبل يستفتحون على الذين سيأتي رسول ونؤمن به معاشر أهل الكتاب يأتي من بعد عيسى على بشارة عيسى ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. يأتي رسول شبيه بموسى عليه السلام إن سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى. يأتي رسول هو دعوة إبراهيم ربنا وابعث فيهم. فلما بعث الرسول ولكن لم يخرج من بطونهم ولم يكن من آبائهم وأمهاتهم وكان خارجا عنهم نسبا، ماذا كان؟ ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. فإذا الأصل الصراع العالمي على هذه الأرض ماذا؟ حسد. كما كان مبدأ الصراع البشري ماذا؟ حسد. واتل عليهم نبأ ابني آدم. وكأنك لو فتشت لوجدت كل ما في هذه الأرض من صراعات
وكل ما في هذه الأرض من مقتلى، وكل ما في هذه الأرض لعلك تجدها ترجع في أصلها إلى ماذا؟ وأن الناس في القسمة هم قابيل وهابيل إلا قليلا، إلا قليلا. وأن الناس في القسمة هم قابيل وهابيل إلا قليلا. رأيت بقي البخاري ولم يذكر الزهري محمد بن أبي يحيى، وهو الذي حسد البخاري على العلم وعلى الناس وعلى تلاميذه من حوله، فرماه بشر الفرية من القول بخلق القرآن. فماذا كان؟ ذهب البخاري إلى قبره بحسد حاسد. نعم، انطلقت التهمة وتسامع بها الناس واعتقدها أقوام، وضاقت عليه الأرض وانفض الناس عنه، وانقسم الناس في أمره فريقين. فرفع البخاري يديه إلى السماء يقول: اللهم ضاقت علي الأرض بما رحبت فاقبضني إليك. فمات البخاري من أسبوع بعد هذه الدعوات. نعم، مات البخاري بحسد حاسد رحمه الله تبارك وتعالى. ولكن هل بقي للزهري ذكر في الأرض؟ انفض الناس عنه، وأسلحة الحسد التي استعملها الزهري تكسرت كلها. فهذا والي بخارى الذي طرد عن بخارى جرد عن منصبه وأخذ ماله وألقي به في السجن، وألقي به في السجن. نعم، وأخمد ذكره. وهذا محمد بن يحيى الزهري الذي أطلقها في الناس لم يعد أحد بعدها يجلس إليه. أرأيت إذا الحسد فرق أمة وذهب بإمام إلى قبره. متى تطهر القلوب على تلك الصفحة الرائعة التي ضربها الله مثالا في كتابه: ولا يجدون في صدورهم حاجة مما. أين فينا هذا الرجل الذي قال: أنام ولا أحمل في صدري غشا لأحد؟ وعلى ما تحسد على دنيا ذاهبة لا تساوي عند ربك جناح بعوضة. على ما تحسد على دنيا ذاهبة لا تساوي عند ربك جناح بعوضة. ومن تحسد لو علمت، وكم أقول لكم ولعلي أختم بها، لو سألتكم السؤال الذي أسأل أبدا: من الجالس إلى جوارك؟ من الجالس إلى جوارك؟ لا تجبني بأنه فلان أو فلان، ولكن فليكن الجواب ما قال مصعب رضي الله عنه: إنه ماذا؟ أخي. وإن أحسنت أو زدت في الجواب فقل نفسك، أخوك نفسك. إنما المؤمنون إخوة، أخوك نفسك. نعم، قال رب العالمين: ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم ماذا؟ أخوك نفسك. هذه الحقيقة التي كانت عند سعد بن ربيع. فلما هاجر الصحابة إلى المدينة جاء سعد إلى عبد الرحمن بن عوف قال: يا عبد الرحمن، هذا مالي فانتصفه معي. انتهى الأمر عند هذا. قال: ولي زوجتان، انظر أيهما أعجب إليك فأطلقها، فإن انقضت عدتها تزوجتها أنت. ينزل في الأخوة عن امرأته، وينزل في الأخوة عن اسم ماله. هكذا لا يفعل إلا لقلوب وصفها الله في كتابه: ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. فمن تحسد إذن
وعلى ما تحسد إذن. وأن رأيت حاسدا في التاريخ رجع بغنيمة حسد، هذا إبليس في مزبلة التاريخ بعد أن كان مع الملائكة في الصف، وبعد من كان مع الملائكة في الشرف اسجدوا لهذا، خرج من هذا الصف، صف الشرف، وصار ملعونا إلى يوم القيامة. وما ذلك بحسد. وهذا ابن آدم الأول أستاذه غراب، صار بعده نادما خاسرا. وهذا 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 فقد علم. وهؤلاء إخوة يوسف ماذا حصلوا بالحسد؟ ألقى يوسف في الجب حسدا فخرج من الجب إلى قصر العزيز، وعادوا إليه يوما من الدهر يقولون يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا. الحاسد يمد يده للمحسود طلب الميرة والطعام والشراب. الحاسد هكذا طامع طالب، والمحسود على كرسي الملك. ومن جلس على كرسي الملك يومها أي جلس على كرسي ملك مصر فقد جلس على كرسي ملك العالم، لأن مصر يومها كانت العالم، بدليل لما جاعت جاع العالم من حولها، ولما شبعت جاء العالم كله يمد يده إليها، ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون يطلبون البيرة من مصر. أرأيت إلى الحاسد انتهى أمره إلى ماذا؟ إلى طالب طامع يطلب صدقة. ورأيت إلى المحسود على كرسي الملك متصدق يوفي الكيل وينزل الناس خير إنزال. فمتى يدرك الإنسان هذه الحقيقة من الحسد، أنه لن يرجع من حسده إلا بندم وخسارة، أنه يظلم نفسه لا يظلم غيره. قال معاوية الحسد ما أعدله بدأ بصاحبه فقتله. قلب محترق هذا هو الحسد، وعين زائغة، ولسان لا يفطر عن الاعتراض والإنكار، ونفس حائرة. هذا هو الحسد الحاسد. وآخر في مقابله ينام نومة رائعة بلغ بها جنة رب العالمين، حتى قال ابن عمرو بما سبقتنا إلى الجنة، قال بصدر لا يحمل غشا ولا حقدا لأحد. سمعت إذن فاختر لمركبك السيد. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. الحسد يولد ماذا؟ عقوقا. اقتلوا يوسف جريمة، أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. وهل ترجى لهؤلاء توبة وهم يستخفون بالذنب؟ ولا تحسبوا أن طرح يوسف أرضا دون قتل، بل أشد، لأنه إن طرح أرضا فإما أنه يموت عذابا وصبرا، وإما إن طرح أرضا فلا يدري أبوه موضعه من الأرض فيكون ذلك أشد، لأنه لو مات لاحتسبه يعقوب. ولكن أن يكون يوسف في بقعة من أرض الله لا يدري أبوه أكل شرب نام طعم، أحي هو أم ميت، أصحيح هو أم مريض، فذلك أشد. ولذلك قال الله في وصف حال يعقوب وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. أكتفي بهذا القدر لنتم درسنا بعد صلاة العشاء إن شاء الله تعالى وفق. وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وسلم.